السلام عليكم جميعا، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ربي يحفظكم ويستر عليكم. وزارة التربية حدد امتحانات الدور الثاني. نقصد الدور الثاني للصفوف الغير المنتهية، الغير المنتهية هي أول ابتدائي، ثاني ابتدائي، ثالث ابتدائي، رابع ابتدائي، خامس ابتدائي. وأقصد بها الصفوف الغير منتهية أول متوسط وثاني متوسط ورابع إعدادي وخامس إعدادي. يمتى امتحاناتكم؟ راح تبدي وقت جدا ممتاز، يوم 18/9. الامتحانات تبدي 18/9 مثل ما توقعتها لكم أنا، قلت لك راح تبدي من يوم ورا 10/9، لأن ما تصير قبل الامتحانات ويا امتحانات الثالث متوسط والسادس الإعدادي، نفس التوقيتات اجت 18/9، خوش توقيت هذا وكلش حلو ووقت كلش هواية. راح ينتهي يمتى الامتحانات الابتدائية؟ مع السبت، والإعدادية همات مع السبت، ينتهون يوم 28/9. راح يكون العام الدراسي الجديد أتوقع أما 3/10 أو 2/10 أو 1/10، هذا الوقت اللي راح تعدى وزارة التربية لكم. تحياتي لكم اخوكم من العراق، لا تنسوا المتابعة وال like سبلوات. حاليا امتحاناتكم الصفوف الغير منتهية، اعيد واكرر 18/9، الاول ابتدائي والثاني ابتدائي والثالث ابتدائي والرابع ابتدائي والخامس ابتدائي والاول متوسط والثاني متوسط والرابع اعدادي والخامس اعدادي. امتحاناتكم يوم 18/9، تقدر تروح، لا يريد واحد يروح للأربعين يقدر يروح ويرجع، وقت كلش هواي عنده، كلش هواي عنده. اما الصفوف المنتهية الثالث متوسط والسادس اعدادي راح تكون امتحاناتكم يوم 28/8 وراح تكون 31/8 السادس الاعدادي. اتمنى لكم الموفقيه والنجاح جميع طلبه الاعزاء، اخوكم ابن العراق.